الكندي ديفيز على رادار ريال مدريد. قالت صحيفة ديفنسا سنتر الإسبانية اليوم الثلاثاء أن فلورنتينو بيريز رئيس ريال مدريد يرغب في التعاقد مع الظهير الأيسر ألفونسو ديفيز. وأضافت الصحيفة أن اللاعب الكندي المحترف في صفوف بايرن ميونخ الألماني أبدى موافقته على الانتقال إلى النادي الملكي. وتؤكد التقارير الصحفية أن التعاقد مع ديفيز مشروط بأن يتخلص مدريد من ظهير الفرنسي فيرلاند مندي. وقالت صحيفة أس الإسبانية أن أنشيلوتي يضع إدواردو كامافينجا كبديل ثالث في مركز الظهير الأيسر. وأضاف أن أنشيلوتي سيعتمد على كامافينجا كلاعب خط وسط، ولكن سيتم الاعتماد عليه كظهير أيسر في الطوارئ. يذكر أن كامافينجا لعب كظهير أيسر في معظم مباريات الموسم الماضي وقدم أداء جيدا للغاية. تشيلسي يدخل المزاد على توقيع مبابي. لا تزال حلقات مسلسل كيليان مبابي نجم باريس سان جيرمان مستمرة، حيث لم يحسم النجم الفرنسي مصير مستقبله بعد، ويرفض مبابي البقاء في باريس سان جيرمان حتى عام 2025، وهو الأمر الذي يجعل الإدارة تتمسك بيعه هذا الصيف ما لم يوقع عقدا جديدا. بحسب تقرير نشرته صحيفة سبورت الكتالونية نقلا عن صحيفة ديلي ريكورد البريطانية، فإن تشيلسي دخل في سباق التعاقد مع مبابي. وأشار التقرير إلى أن إدارة البلوز تواصلت مع رئيس النادي الباريسي ناصر الخليفي من أجل بحث إمكانية ضم مبابي. ولفتت الصحيفة إلى أن تشيلسي يعتزم تقديم عرض أفضل من عرض ليفربول لضم مبابي. أشار التقرير إلى أن تشيلسي على الرغم من صرف ما يقارب من 600 مليون يورو في آخر نفذتي انتقالات، فإنه يرغب في الوصول لاتفاق بشأن مبابي يتضمن أيضا عدة لاعبين في الصفقة. كانت تقارير إنجليزية قد أكدت بالأمس على أن ليفربول يدرس التقدم بعرض لاستعارة مبابي لمدة موسم، وهو ما سيوفر الحل الأوسط لأزمته مع الباريسيين، حيث سيتاح لهم الحصول على مقابل مالي، وسيكون ريال مدريد قادرا على ضمه مجانا نهاية الموسم الجديد. تشاوميني يتفخر بجودة خط وسط ريال مدريد. أبدى أورلين تشاوميني لاعب ريال مدريد فخره بجودة خط الوسط الذي يمتلكه الفريق، معتبرا إياه الأفضل في العالم. يأتي حديث تشاوميني قبيل انطلاق مسابقة الدوري الإسباني التي يسعى الميرينجي لاستعادة لقبها الذي خسروه الموسم الماضي لصالح الغريم برشلونة. قال تشاوميني في تصريحات نقلتها صحيفة أس الإسبانية: ريال مدريد يملك خط الوسط الأفضل في العالم، نحن نتعلم من الأساطير أمثال لوكا مودريتش وتوني كروس كل يوم، نملك أيضا لاعبين صغارا ذوي مستوى رائع أمثال جود بيلينغهام وكامافينجا وفيدي فالفيردي وسيبايوس. لقد أبليت بلاء حسنا خلال فترة الإجازة، تدربت كثيرا مع مدرب اللياقة البدنية الخاص به، ولهذا السبب أشعر بحالة طيبة داخل الملعب. تطرق تشاوميني للحديث عن مباريات التحضيرية للموسم الجديد وقال عنها: هذه ليست مباريات ودية لأننا نلعب ضد فرق عظيمة، في كل مباراة ترغب في أن تؤدي بصورة طيبة. نحن لدينا منظومة جديدة وعلينا أن نتعلم كل يوم كيف نلعب بها. وكان ريال مدريد قد خسر آخر مبارياته التحضيرية ضد برشلونة بالثلاثية النظيفة، وسيلعب المباراة المقبلة ضد يوفنتوس يوم الخميس.